السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين. La vidéo تاع اليوم جيتكم بواحد الوصفة في ال moule الاسطوري اللي داير حاله في المواقع التواصل الاجتماعي، عفوا tendance. اذا حدث راح ندير لكم فيه الوصفة نتاع les tranches بذوق الليمون، يعني نوريكم super crème كيفاش تخدموا نتاع الليم باقل تكلفة، ويجوا هذوك يعني الاطراف نتاعها يجوا متحوفين وجوه يجو ما شاء الله، والبنه ما نحكي لكمش، يعني ذوق citron. يعني هاد الوصفة درتها spécial المعشوقين اللي يبغوا هكا يعني ذوق الليمون. اذا واش راح نبدا بالوصفه نتاعنا، واش راح ندير؟ اذا بحبه بيض راح نخدموا les tranches نتاعنا، يعني les tranches اللي تشري 7000 8000 الوحدة تاع 15000 تخدميها في الدار باقل تكلفة، حاجة نقية تخدميها في دارك خير تشريها من برا. اذا درت لهنا حبه نتاع البيض، يعني بحبه بيض راح نديرو وصفه روعه ما شاء الله، تديها تحمري بها وجهك، تحطيها يجو ضيافك، تديها لعزوجتك ما شاء الله. اذا شوفي راح ندير حبه نتاع البيض في récipient، واش راح ندير كذلك عفوا مغرف صغيرة نتاع la vanille. انا la vanille استعملت هنا البودغ، اللي تستعمل السائلة كل وحده وكيفاش. اذا كما تشوفوا راح نستعمل كذلك رشه صغيرة نتاع الملح كما تشوفوا. راح ندير كذلك نص كاس نتاع الزيت كما تلاحظوا. راح ندير كذلك نص كاس نتاع الحليب، عفوا ضفت لهنايا كاس الا ربع نتاع الحليب، يعني الكاس يفد 250 مليلتر. هذاك الكاس تاع ام وليد راح تخدمي به الوصفة نتاعك، صحيح حبيبتي. اذا واش راح نضيف كذلك؟ راح نضيف مبشور الليمون ولا البرتقال. انا لهنايا راح ندير مبشور الليمون، صحيح. واللي عندها العطر، انا عندي اللي عندها العطر تستعمل، انا لهنايا عندي العطر مع اللون. اذا ما قلت لكم حباباتي، قلت لكم انا لهنايا عندي العطر متوفر عندي، بصح عندي العطر مع اللون، صاي ما عندي زعما العطر روحه واللون روحه، لا، بصح اللي متوفر عندها غير العطر بلا لون تستعمله في العجينة. انا واش راح ندير في العجينة؟ راح نضيف مبشور الليمون. هذه هي حبيبتي، كما كتشوفوا جبت هنايا حبه نتاع citron، كما كتشوفوا راح ندير مبشور الليمون لل goût فقط. اذا ندير لنا مبشور الليمون. اذا هذا الفيديو يستاهل اكثر نسبه كبيرة من les j'aime، اللي تدخل في الفيديو وتشوفه دير j'aime فيها والو، صحيح حبيبتي، خاطر كاين بزاف اللي هتشوف الفيديو ويعجبها وكامل وتسي وصفه تاعي وينجحوا لها وما ديرش j'aime. يعني لما دوك تعودي لي هكا commentaire شباب، انا بدوك les commentaires يعني ب commentaire هذوك تاعكم اللي ايجابيين، راني نزيد نتحفز ونتحمس للعديد من الوصفات السهلة والاقتصادية، صحيح حبيبتي. اذا انا واش راح ندير؟ راح نخلط هاد المكونات كامل بال fouet كما تشوفوا. اذا راح نضيف لهنايا، راح نضيف مغرف، عفوا زوج مغارف كبار معمرين مليح نتاع المايزينا وعفوا ولا نشاء الذرة، مايزينا ولا نشاء الذرة، هكا باش يجينا هاد les tranches يجونا خفاف ويجونا بنان، صاي. اذا انا هاد الوصفة ما عرفتها لا tranche ولا ما عرفتها هاد العجينة، ما عرفتها لا جينواز ولا madeleine، قلت لكم وصفه خفيفة وسهلة واقتصادية بمكونات موجودة في كل بيت. اذا انا في الوقت نتاع الليمون ما كاش اللي ما عندهاش الليم في الدار، صحيح حبيبتي. وهاد الوصفة تخدميها بهاد الليمون الاسطوري هكا على حسب افراد العائلة نتاعك، تفرحي بهم وليداتك، خير تشري les tranches من برا وغالي وكامل، صاي. اذا راني نعطيكم وصفات سهلة واقتصادية. اذا السكر واش راح نضيف؟ عفوا راح نضيف كذلك 4 مغارف كبار تاع السكر، 4 مغارف سكر. اذا راح نجيب الكاس نتاع الفارينه كما كتشوفوا، درت لهنا 4 مغارف كبار نتاع السكر وخلطت مليح. قلت لكم راح نجيبوا الفارينه ونشوفوا. راح نجيب الكاس الاول نتاع الفارينه ونضيفه لهنا ونوريكم الطريقة كيفاش. اذا كما كتشوفوا ضفت لهنا كذلك مغرف، عفوا زوج مغارف كبار نتاع المايزينا كما كتشوفوا في الفيديو. ضفت لهنا كذلك كاس نتاع الفارينه. راح ندير خميره الحلوى وزن 10 غرام كما كتشوفوا. كما تشوفوا. اذا نخلط بال fouet كما تلاحظوا. اذا على هنا الخليط قلت لكم كان الفرينة نتاعها تشرب، يعني كي الفرينة نتاعك تشرب تستعملي كاس. انا الفرينة نتاعي ما تشربش، راح نستعمل كاس ونصف. صاي نستعملو كاس ونصف. اذا راح نزيد نصف كاس فقط. نخلطها شوية خفيف، راح نزيد نصف كاس. اذا نشوفوا، اذا هنا ضفت نص كاس، راح نخلط مكونات. اذا شوفي حبيبتي هنايا اكتفي صاي كما تشوفي. اذا هذا هو الخليط نتاعنا. راح نجيب ال moule الاسطوري نتاعنا اللي داير حاله وطندس موقع التواصل الاجتماعي كما تشوفوها، هو هذا ال moule نتاعنا، يعني بسعر يعني في متناول الجميع، يعني يدير غير 10,000 15,000، ماشي غالي. اذا كل واحد تقدر تشريه. اذا واش راح نضيف هنا باش نعطيكم الوصفة ونعطيكم les astuces هكا باش ما يلصقلكمش ال moule. اذا هنا واش راح ندير، راح نجيب الزبدة، راح ندهن بالزبده، ندهنها بالدهان، من بعد راح نرشها بالفرينه وننفضها مليح ونديرو هذا الخليط. دوك نوريكم كيفاش. اذا شوفوا جبت لهنا كمية نتاع الزبدة كما تشوفوا، راح تدهن ال moule الاسطوري نتاعنا ولا ال moule نتاع ام ايلول اللي درت لكم الوصفة بها اليوم. ان شاء الله تعجبكم حباباتي. اذا ندهنوه مليح كما تشوفوا على الاطراف كذلك، ندهنوه مليح مليح الجوانب. قلت لك اختي هاد الوصفة ديريها في عينك، ديري كمية يعني زعما اللي تشري هكا زوج نتاع من هاد ال moule، وتخدمي كذلك هكا بذوق نتاع شوكولا ولا ذوق fraise ولا ليمون كما تشوفوا، هذا اختياري. دوك راح ندير لكم بوصفات ان شاء الله سهلة واقتصادية من هذا ال moule. راح ندير لكم وصفه نتاع الشامية، راح ندير لكم وصفه نتاع البقلاوه اللي كنطلبوها بزاف من الاخوات، قالوا لي ام ايلول ماذا بك ديريها لنا في هذا ال moule الاسطوري هذا اللي داير ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي. اذا شوفوا بعد ما دهنتها هنايا مليح كما تشوفوا، يعني غير فتاة تاع دهان وراكي دهنتي واحد المغرف صغيرة هكاك وراكي دهنتي، اصلا هذا ال moule ما يفتش بزاف صاي. اذا شوفي، اذا جبت هنايا الفرينة، راح نرشه بالفرينه صاي، نرشه بالفرينه كما تشوفوا. الفرينة ما نكثروش بزاف، غير واحد شوية هكا، واحد نص مغرف كبيرة ولا. اذا شوفوا، اذا هنايا راح ننفض هذا ال moule تاعنا كما تشوفوا، راح ندردره مليح على الجوانب والاطراف. اذا ما اكتفي. اذا شوفوا ها هو هذا ال moule تاعنا كما تشوفوا بعد ما درتها بالزبده ودرنا لها الفرينة صاي. شفتوا الطريقة كيفاش. اذا هنا واش راح ندير، اذا راح نفرغ الخليط نتاعنا نفس الطريقة كما تشوفوا، نفرغوه بنفس الطريقة. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة نتاعنا اللي معها اليوم وتستفاد منهم كل اخوه ولا كل اخ، كل وحده عفوا. اذا حباباتي راني حميت الفرن على 180 درجه، راح ندخل هذا ال moule تاعنا، نقص له الغاز واحد 10 دقائق ربع ساعة يكون طايب معنا صاي. اذا هنا راح نجيب الخدمة ولا نجيبو هكا تاع هذيك نتاع سموها لي، المهم خدمة ولا فرشيطه كما تشوفوا، ونعدلوه كيما هكا باش يجينا سوا سوا صاي. اذا راح نولي لكم فيما بعد ان شاء الله باش نولي لكم باقي الوصفة. تحضير ال super crème نتاع الليم نتاعنا، واش راح نحتاج كاس الا ربع نتاع الماء، يعني كاس فت 250 مليلتر. اللي عندكم هذا استعملوه، عندكم كاس ام وليد غير كيف كيف صاي. اذا راح نستعمل كذلك قريب نص كاس نتاع عصير الليمون، يعني زوج حبات نتاع الليم عصرتهم. راح نحتاج كذلك 4 مغارف كبار نتاع السكر، يعني السكر عادي 4 مغارف كبار. اذا المغرف الاولى، الثانية، الثالثة والرابعة. نستعمل كذلك la vanille واحد نص مغرف صغيرة هكاك. La vanille اللي عندها السائلة يستعمل، واللي عندها البودر يستعمل، هذا اختياري. هكا باش ال super crème نتاعنا يجينا ابني. اذا راح نستعمل كذلك المايزينا، راح ندير زوج مغارف كبار كلهم معمرين مليح، ماشي كاع معمرين مليح، لا لازم يكونوا ممسوحين. صحيح، زوج مغارف مايزينا ممسوح. نزيد الثانية كما شفتوا. اذا لهنايا جبت هنايا العطر نتاع الليل كما كتشوفوه متواجد في الاسواق عند مستلزمات الحلويات، تقولها اعطيني نتاع العطر نتاع الليم. اذا هنا نفهمكم مليح، انا شريت لهنايا العطر قلت لها اعطيني العطر مع اللون، يعني العطر نتاع الليم مع اللون نتاعه. كاين اللي ينباع العطر روحه واللون روحه. ماذا بيكم تشرو كيما هكا، كيما هاد القاعة دير 10,000، صاي زعما ماشي غالية بزاف. اذا ندير واحد المغرف صغيرة هكاك كما تشوفوا. اذا راح نخلط المكونات كامل بال fouet. نشوفوا اذا نحطهم فوق النار حتى يتقالنا ويعقد. اذا هنا شوفوا حباباتي بعد ما درتها فوق النار كما تشوفوها ولا تقال. اذا هنا كي بدا يتقال صاي اكتفي هكا باش نزينو به l'ambassadeur نتاعنا. صاي حبيبتي، اذا ها هو دا ال super crème نتاع l'ambassadeur. اذا نفس l'ambassadeur نتاع ال fraise، ديري كذلك نص كاس نتاع عفوا ديري كاس نتاع الماء، ديري كذلك نص كاس نتاع السكر، وديري شوية تاع la vanille، وديري كذلك زوج مغارف كبار نتاع المايزينا، وديري كذلك العطر نتاع العطر ولا العطر واللون نتاع ال fraise. هذا ما كان هو ال super crème نتاع ال fraise. اذا ندير لكم غير ال super crème نتاع الليم، هذا هو. شوفوا بعد ما طاب لنا ال madeleine تاعنا ها هو دابا ال moule الاسطواني، شوفوا جا روعه كما كتلاحظوا. اذا شوفوا ما يلصق لنا ما والو، كي ديروا هذوك les astuces ما يتلصقلكمش كامل. صاي اذا شوفوا، اذا جبت لهنايا كاس تاع كريمة تاع الشونتي، طلعتها مع نص كاس نتاع الحليب كما كتشوفوا، هاي طلعت لنا مليح. جبت كمية نتاع الحليب باش نشرب بها ال madeleine تاعنا، ولا عندكم ال sirop تقدروا تخدموا ال sirop وديروا نص كاس نتاع السكر مع كاس تاع الماء وشريحه ليمون وديروه يغلي، من بعد نشربوا البسكويت تاعنا. اذا شوفوني حطيتها لهنايا هاي هادي. اذا راح نجيب لهنايا خدمي وراح نقلع هذيك الزوائد الفوقانيه هكا باش تجينا سوا سوا. بسم الله كما تلاحظوا. اذا كما تشوفوا نقلعوا كامل هاد الزوائد هادو. اذا لهنا شوفوا هاي هادي بعد ما قلعت هذوك القشرة الفوقانيه كما تشوفوا عواده، هي العجينة راها خفيفة مع فيها المايزينا. اذا راح نشربها بكمية نتاع الحليب كما تشوفوا، قلت لكم ملي تبغي تشربها بال sirop هذا اختيار، هكا باش ما تجيناش ناشفة وصاي. وهي ما تجيناش ناشفة خاطر راها رطبه، شوفوا خفيفة. اذا هاي هادي. اذا ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاعنا لينا اليوم من هاد الموليه هدايا حاله في مواقع التواصل الاجتماعي. اذا هنايا جبت الشانتيي كما تشوفوا. اذا راح ندير طبقه هكا، كما تشوفوا. هاد la poche هادي رخيصة، دير غير 1000، كاين تاع 100 دورو. اذا غادي تخدم لك كمية لاباس بيها، ما تقطع لك ما والو كما تشوفوا. شوفوا اذا لهنايا راح نجيب هكا الموس وراح نخدمها كيما هكا. كما راكم تشوفوا. اذا ولا خدموها بال spatule هكا احسن. اذا مع ما تساعد بزاف هاد ال moule هذا. ولي تبغي دوبلي تشري moule واحد اخر وتدوبلي صاي. اذا هنا شوفوا بعد ما درت هكا طبقه نتاع الشونتيي. اذا هنايا super crème كما تشوفوا واسم درت لهنايا فات super crème. درت لهنايا نص كاس نتاع عصير ليمون، ودرت كاس الى ربع نتاع الماء عادي يعني من السقاية، ودرت كذلك مغرف صغيرة نتاع la vanille، وزوج مغارف كبار نتاع المايزينا، والعطر نتاع الليم. اذا انا استعملت العطر والذوق صحيح، عفوا العطر واللون. شوفوا اذا لهنايا استعملت العطر والذوق، العطر واللون. اذا حطيتهم فوق النار حتى بدا يغلي، عفوا وربع معالق كبار نتاع السكر، وخليته فوق النار حتى بدا يغلي. كي بدا يغلي وتخثر كما تشوفوا، خليته يهجع شوية، وراح نزين به les torches نتاعنا. والتزيين اختيار صحيح، اللي عندك في الدار زيني به. نشوفوا اذا لا طحنا من بعد معليش نعدلو من هاد فوق الاطراف راح ينقلعو. كما تشوفوا اذا راح ندخل هاد ال moule تاعنا في الفريجيدان، غنخليه مده 5 دقائق ولا 10 قسم يقبض روحه، وراح نوليكم فيما بعد باش نديرو التزيين، والتزيين اختياري. بردت لنا مليح كما تشوفوا، خليتها مده 10 دقائق هكاك كما تلاحظوا. اذا راح نجيب لهنايا الموس، راح نقلع هاد الجوانب هادو، بسم الله كما تلاحظوا. قلت لكم les tranches جاو روعه صاي. اذا راح نقلع هاد كما تلاحظوا. كما تشوفوا اذا نقلعوا كامل هاد الاطراف. كما تلاحظوا اذا هنا شوفوا بعد ما قلعت الحواشي ها هادو نقلعوهم كامل. اذا هنا شوفوا هذيك crème chantilly اللي خليناها راح نديرها في la poche كيما هكا باش ندير فيها التزيين. قلت لكم التزيين يكون اختياري صاي، اللي عندك في الدار وقيديه. هذا اختياري. هنا شوفوا بسم الله. تاع الليمون كما تشوفوا، غير الديكور فقط. اللي تبغي تستغنى عليه تستغنى، ما ديرهش. والتزيين هذا اختياري. نديرها لهنايا احسن. جبت هنا هاد les rosaces هادو، هاد الكرز راح ندير به تزيين خفيف كما تلاحظوا. اذا هنا درت الورقة الذهبية هذه، شوفوا ان شاء الله تعجبكم les torches نتاعنا من هذا ال moule هذا. قلت لكم يجي روعه بحبه بيض، ديري يعني تقدري تخدميها هكا مشروع مربح لماكيتات في البيت، بحبه بيض وراكي درتي قطعه كمية كبيرة نتاع les torches. شوفوا اذا هنا راح نقسمهم وراح نقدمها لكم في صحن التقديم. بعد ما قطعت les torches نتاعنا، شوفوا جاو روعه، جاو ما شاء الله. قلت لك تقدري تخدميها هكا. اذا شوفوا ان شاء الله تعجبكم. اذا قلت لك تقدري تدوبلي، يعني ديري كمية لاباس بها راح تعطيك كمية مليحة. قلت لك هكا تقدري تديها هكا تديريه لضيوفك، ولا تخدمي هكا كمشروع مربح للماكيتات في البيت، راه جاي رمضان وكاع، هذا اختياري صحيح. اذا لا عجبتكم الوصفة ما تنساوناش ب les likes والاشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس باش يبقى يوصلكم اي جديد. اذا راح نوريكم باش كي غنقسم لكم منه باش تشوفوا شحال جا خفيف.